أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم فلننظرن الذين كفروا عذابا شديدا لهم فيها دار الخوف جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا الذي إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. السلام عليكم.